حالات معينه اللي هي قوانين النار اهي. لما حاله ده تختلف عن حاله ده عن حاله ده عن حاله ده اللي هي حاله الكهربيه وحاله الكهرومغناطيسيه، يا ريت تتفضل حضرتك ايه اللي جالوه سنه 2007. يا ريت كده بس يمكن المقال مش عارف اذا كان هم هيطول معاك ولا لا، بس يا ريت ركز لي. ومن شأن الكشف الجديد هم اكتشفوه سنة 2000. ومن شأن الكشف الجديد سنة 2007. يا ريت تديني تاريخ 5 سبتمبر 2007. 5 سبتمبر 2007. انا كاتب ده سنة 2003. قلت ان قوانين خريطة الجينات دي هتسقط، لان هنا هتحكمها دي مش قوانين بس تفاعلات كيميائيه، ده هتحكمها نتيجه لاكتشاف القوانين الاحلام. في حاجه اسمها الكهرومغناطيسيه بتاثر على كهربيه المخ الانسان، فبتدينا حاجه اسمها محددات قوانين الحاله اللي هي قوانين فيزيائيه. محددات قوانين الحاله بتحكم لي الاساس الوراثي والعناصر الغذائيه الداخله في التكوين الفسيولوجي لبناء الانسان. يا ريت حضرتك تكمل بقى. ومن شان هذا الاكتشاف. تمام. هو العنوان يا جماعه بتاع المقال: في انجاز علمي العلماء يتوصلون لفك الشفره الوراثيه لانسان واحد. الدكتور بيطلب ان احنا نبتدي منه. ومن شأن الكشف الجديد ان يغير الاعتقاد الذي ساد في عام 2000 بعد الانتهاء من الجينوم البشري بان جميع البشر يتطابقون في 99.9% من في جيناتهم، وهو الاعتقاد الذي شارك فيه العالم بنفسه. العالم اللي هو عالم امريكي اسمه كريجر فينتر. تمام. عندما كان يعمل في شركه سيلر لأبحاث التكنولوجيا الحيوية، وكانت النتائج التي توصل إليها العلماء بعد استكمال الجينوم البشري قد أساءت تقدير حجم التنوع الجيني في البشر الذي أظهرت أبحاث العالم فينتر الجديدة أنه أكبر مما كان معتقدا، وأن الاختلاف في الجينات الوراثية بين إنسان وآخر أكثر ب7 مرات من التقديرات السابقة. وأعلن العالم فينتر أن الاستمرار في فك رموز الخريطة الوراثية لعدد أكبر من الأشخاص سيمكن العلماء من فهم الطريقة التي تؤثر بها الجينات على حياة كل إنسان على حدة. وقال باحثون شاركوا في الدراسة التي أجراها فينتر أنه أنا عايز أتكلم هنا إن في الأول خالص قالوا لا ده احنا هنحكم الطبيعة والعالم من خلال قوانين خريطة الجينات. قلت لا ما تتحكمش، لأن هنا بيصلوا حاجة اسمها محددات، هينسوا حاجة اسمها محددات القوانين الفيزيائية، والقوانين الفيزيائيه دي اللي بتحكم حالات طبيعه الانسان، فمش ممكن تتحكم عن طريق التفاعلات الكيميائيه او ادق التفاعلات الكيميائيه وهي جينوم. لازم يحكمها هنا نتيجه لاكتشاف مره ثانيه لقوانين الاحلام، وهي عباره عن تاثير قلب الانسان على مخ الانسان بطريقه الموجات الكهرومغناطيسيه. بيتم هنا محددات قوانين الحاله مبنيه على اساس قوانين فيزيائيه. دي بتحكم، نقولها مره ثانيه، بتحكم التفاعلات الكيميائيه اللي هي ناتجه من الاساس الوراثي واللي جايه من العناصر الغذائيه الداخله في التكوين الفسيولوجي لبناء الانسان. فهم فوجئوا. احنا طبيعي سبب الاختلاف دوت لان في حالات هنا بتحكم طبيعه الانسان.